أهلا وسهلا فيكم بمؤسسة غازي التجارية. مثل ما عودناكم بهيدي المؤسسة من أيام المرحوم الحاج صادق إسماعيل، كنا دايما عنا عروضات وعنا مفاجآت، وآخر هيدي المفاجآت والعروضات بالمؤسسة حتكون البازار الأضخم بمنطقة النبطية، بازار العيد. كل عام وانتم بخير مسبقا. هيدا البازار عبارة عن عروضات تتخطى 70% على معظم الأدوات المنزلية، المطبخية والأدوات الكهربائية. الأسعار بتتراوح من $2 ل $350. لحقوا حالكم، العنوان أكيد كلكم بتعرفوه، مؤسسة غازي التجارية، شارع حسن كامل الصباح، مقابل فرنسا بانك. ناطرينكم. حنخبركن لمحة صغيرة عن الأشياء اللي موجودة عنا. ممكن تلاقوا طناجر، ممكن نلاقي مكانات بوشار، ممكن نلاقي سخانات على الكهرباء، ممكن نلاقي مكانات نسائية، مراوح، مقلاية بنوعيات وماركات مختلفة، ممكن تلاقوا بريق كهرباء، ممكن نلاقي خلاط يدوي، ممكن نلاقي سخانات كهرباء، ممكن نلاقي عصارات، ممكن نلاقي كتير أدوات من فخار لبلاستيك لميلاميل. كل الأدوات اللي ممكن أي سيدة بمنزلها تحتاج لإلها حتلاقوها بهيدا البازار. ناطرينكم، ما تتأخروا علينا.